السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بإذن الله نتكلم على الشادو أو الظلال وإزاي تعمل ظلال واقعية للديزاين بتاعك أو التصميم بتاعك. طيب خلينا ندخل في الموضوع على طول. أنا هنا عندي تصميم، طبعا ده البرودكت اللي أنا حاطه على التصميم أو العنصر الأساسي للتصميم. طبعا احنا لو شفنا البرودكت كده نحس إن هو محطوط، يعني ان هو فيك، يعني مش حقيقي، ان هي صوره محطوطه فوق صوره. فطبعا في الشادو او ظلال بتبقى واقعيه، او بتخلي التصميم واقعي لكني فعلا متصور في المكان ده. طيب اول حاجه انا بعملها بحط المنتج بتاعي، وبعد كده بشوف زاويه الاضاءه جايه منين. طبعا هنا انا عندي الاضاءه من المنتصف، بعمل لها افكت يعني. بس خلينا ندخل الاول في الشادو. طيب هنا المنتج، اول اضاءه بعملها اللي هي الاضاءه اللي تحت المنتج دي. بعملها ازاي؟ باجي اضيف لاير جديده، وهاجي على البرش، اختصارها حرف البي من الكيبورد، وهاجي على البرش الناعمة اللي هي السوفت برش، وهبدأ ان انا اختار لون اسود. هاجي باللون الاسود كده، هبدأ ان انا اكبر حجم البرش بحسب حجم المنتج اللي عندي. هضغط ضغطة واحدة كده في الشاشة، وبعد كده هجيب كنترول تي او ادوس على كنترول تي، وهاجي من النقطة اللي موجودة هنا دي، هبدأ ان انا اسحب الشادو بتاعي بالشكل ده. بعد كده هسحب الشادو تحت المنتج هنا. لو لقيت الشادو صغير، هاجي على كنترول تي مرة تانية، وهبدأ ان انا اكبر من الاتجاه ده كده، وهظبط حجم الشادو كده بالشكل ده. طبعا هنا الشادو فوق المنتج، هجيب اللاير دي تحت لاير المنتج بالشكل ده كده، وهاجي اخلي الشادو في الجنب اليمين بالشكل ده، عشان هنا الظل جاي واخد الزاوية دي كده، فهيكون هنا في اضاءة، وهنا الاضاءة معتمة شوية. تمام، هنا عملنا الشادو اللي هو تحت المنتج. هاجي اعمل لاير جديدة هتكون فوق المنتج، وهاجي بنفس اللون اللي هو الضوء، او بنفس الضوء بتاع الخلفية. هاجي اخد الضوء ده، ادوس على اي، وهاخد نفس لون الضوء، وهاجي على نفس البرش اللي اختصارها حرف البي، هصغرها شوية، وهبدأ ان انا ادوس ضغطة واحدة بالشكل ده، واسحب اللاير اللي انا عملتها دي او الضوء اللي انا عملته في اتجاه المنتج بالشكل ده. ده بيديني افكت ان هو المنتج يكون واقعي اكتر، ان هي الاضاءة يعني واخدة الزاوية بتاع المنتج من هنا. في حاجة تانية عشان تخلي المنتج واقعي، وهو ظل تاني اللي هو الظل اللي موجود في الجنب هنا، بحيث ان هي النور او الضوء ضارب من هنا او جاي من الاتجاه ده، فالاتجاه ده هيكون ايه، معتم. هنعمله ازاي؟ هنيجي على لاير جديدة وهنخليها فوق المنتج بالشكل ده، وهاجي بالبرش بتاعتي، هتكون برضو السوفت او الناعمة، وهختار اللون الاسود. هاجي في زاوية التصميم وليكن مثلا من هنا كده، هبدأ ان انا ارسم بالبرش الجزء ده كده. بعد كده هاجي على اللاير اللي انا عملتها اللي انا رسمت فيها، على كليك يمين، وهخليها كرييت كليبنج ماسك. كده دخلت جوه المنتج بتاعي. هاجي على الاوباسيتي او الشفافيه بتاعت اللاير دي، هبدا ان انا اصغرها شويه بالشكل ده كده، اخليها مثلا 66. فطبعا كده هنلاقي ان الشكل ظهر اكتر وبقى واقعي اكتر. لو جينا شلنا اللاير دي كده وجينا ضفناها، هنلاقي ان في فرق والتصميم اكتر واقعية. طيب هفترض ان انا عندي المنتج مفهوش اي مصدر اضاءة، بس هو موجود على جريدينت او لون موحد، وانا عايز اعمل له شادو برضو يكون اكتر واقعية. المنتج انا ضفته بالشكل ده كده، هاجي اعمل لاير جديدة، اضيف بس الشادو اللي موجود تحت المنتج. هعمله ازاي؟ بنفس الطريقة، هاجي على البرش وعلى السوفت الفرشة الناعمة، وابدا ان انا اكبر كده بنفس حجم التصميم، وادوس كليك واحدة بالشكل ده، وادوس على كنترول تي، وهبدأ ان انا اصغره من البوينت دي، وهكبر حجمه من الجوانب، وهبدأ ان انا اضيفه تحت المنتج بالشكل ده كده. اخلي اللير بتاعته تحت اللير المنتج، ولو لقيته مش مظبوط هبدأ ان انا اسحبه لتحت بالشكل ده كده. هحاول ان انا اظبطه عشان يكون واقعي اكتر. ويبقى احنا كده عملنا شادو برضو تحت المنتج بدون مصدر اضاءة. وبرضو عندي هنا تصميم انا كنت عامله قبل كده بالفوتوشوب. هنا عندي مصدر الاضاءة، هنا في انعكاس لمصدر الإضاءة على البرودكت نفسه أو المنتج، وفي الجهة المقابلة ليه بيكون في شادو خفيف كده عشان يعكس زاوية الإضاءة اللي موجودة من هنا. يعني باختصار
مصدر زاوية الإضاءة بتاعتك أو النور أو الضوء اللي موجود في التصميم بتاعك بيكون عكسه في شادو عشان يبين المنتج بشكل واقعي أكتر. طبعا في بعض الناس اللي هم المبتدئين في المجال ده، اللي هو أنا كنت واحد منهم برضو، يعني كان بيجي يعملوا الشادو بالشكل ده، بيبقى المنتج موجود كده والشادو بيكون وراه في كل الزوايا. فطبعا يعني ده خطأ بيقع فيه اي مبتدئ في التصميم، هو مفكر ان كده يعني اداله شادو بيبين اللي هو اكتر واقعية، ولكن هو كده الضوء مسلط على المنتج من فوق. يعني انا كده اكني بالظبط النور فوق المنتج والمنتج مبين الشادو تحتيه بالشكل ده. طبعا لازم تبقى عارف زوايا التصميم او زوايا الضوء عفوا، تبقى عارف زاوية الضوء جاية منين، وتعمل الشادو او الظلال في الاتجاه المعاكس لزاوية الضوء. ولحد هنا والفيديو خلص، يا رب يكون الفيديو افادكم وقدرت اوصل لكم المعلومة بشكل بسيط وسهل. لو استفدت من الفيديو ولو بمعلومة ما تنساش تدعمنا باشتراكك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.